السلام عليكم اعزائي الكرام متتبعين ديالي، كنتمنى لكم الخير والسعادة، ونبغيكم ديروا لي واحد البصيمه تشجيعات ليكم ليا باش ان شاء الله نزيد القدام. الله يخطيكم فضلا وليس امرا. اليوم ان شاء الله جبنا لكم هاد الخرفان هادو ديال العيد، الله يكملوا علينا وعليكم بخير. في حال تما الا شرينا شي حواله، الا شرينا شي عيد، الا صورنا شي بركة وجمعنا باش نشريو الحواله، الله يكون معنا والله يكون مع الدرويش. اما اللي ميسر عليه الامور وميسر عليه القضية راه ما كيفكر لا في عيد، ما كيفكر في خرفان، ما كيفكر والو. مهم دار دنيا بركله، شكون اللي هاز الهم، شكون اللي مسكين، شكون اللي واكل العصا، هو الدرويش الله معاه. وانتم كتشوفوا هذا الفيديو هذا، انتم كتشوفوا ما شاء الله اللهم بارك. انا راه اقل خروف الثمن ديالو راه داير هنايا 140 160، شنو نقول لك ما عرفت. كنا كنشريو العجلات، كنا كنشريو بهذا الثمن 140 160 مليون كاع. دابا ولا الخروف ولا كيدير مليون، والعجول والله ما نعرف شحال غادي يديروا. ايوا انت كتشوف مع راساتكم انتم سيدي المتبعين ديالي، تفرجوا وخضروا عويناتكم، شوفوا الخرفان ما شاء الله اللهم بارك. شوف شوف شوف، تبارك الله تبارك الله، سعداتك سعداتك اللي غتعيد بهاد الخرفان. الله مع الدرويش، الله يكون معاه مسكين. وشوف واش غيعيد ولا ما غيعيد شي، والله اعلم. والله العظيم الا شنقول، لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. وكاينين الارملات وكاينين اليتامى وكاينين المساكين، ومساكن ما عرفت ما عرفت ما عرفت ما عرفت ما عرفت. انا هادشي يحيرني بزاف والله العظيم الا حاس. هاد العام كيبان لي انا محال واش كاين شي عيد، الله اعلم. الدرويش مسكين ما عرفتش غيعيد ولا ما غيعيدش، الله اعلم. كنتمنى انا ما نكرهش كيحيدو علينا هاد العيد هذا، والله ما نكرهو كيحيدوه باش حتى واحد ما يعيد. شوفوا ما شاء الله خير هاد مولانا، شوف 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 ما شاء الله هذا شحال تعطيه هذا. شوفوا ما شاء الله هذا راه 10000 درهم كيدير. هذا راه كان راس السوق، هذا الخروف هذا كان كيدير راس السوق، كان كيدير 70000 ريال، 60000 ريال، 80000 ريال راس السوق. هذا دابا ولا راس السوق هو 10000 درهم، 180، 7000 درهم. ما عرفت ما عرفت ما عرفت. 7000 الله يسدي هادشي. لا تلفت انا والله العظيم الا تلفت بالله، شي كيدوخ اللهم بارك. بارك الله وصلى على النبي. هذا اكبر خروف في هاد الفيرما هادي، اكبر خروف فيها انتم كتشوفوا تبارك الله. هذا راه قالك اسيدي 10000 درهم، هذا اخر ثمن كيقول لك 10000 درهم. ها انتم كتشوفوا، شوفوا ما شاء الله 10000 درهم مع عباد الله. كانت كتشري لنا الحولي وتصبغ لينا الدار ونتكساو حنا وليداتنا وندورو مع والدينا، وكنا نسافرو بها ونمشيو بها الطبيب ونديرو بها السبوع. دابا 10000 درهم هي ولات كتشري لك غير خروف. يا الله اش غنقول لكم، لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. واش المتتبعين متفقين معايا على هاد الهضرة اللي كنقول اولا ما متفقينش؟ شوفوا ما شاء الله اللهم بارك. واش عندكم نتوما شي غلا في مدينتكم ولا عندكم الرخا؟ كنتمنى تقولوا لنا شنو عندكم في المدينة ديالكم، في الاسواق ديالكم الاسبوعي، واش عندكم شي رخا ولا عندكم الغلا. حنا راه في المدينة ديالنا شنو نقول لكم، العافية مدينة فاس العافية، غير الله يسلم يديروا شحال داك العام يهجموا على داك الكسابه ويديو لهم الخرفان. الله يسر وصافي. دابا تا سميتو بياع وشرايه ولاو كيطلعوا السوق، كيشريه من هنا ب 3000 درهم وكيبيعو ب 4000 درهم. يلا 1000 درهم كيدي الربح، 500 درهم د الربح، والدرويش مسكين بالصعب ويشريه غير ب 1000 درهم. ودابا 1000 درهم ما كايناش كاع، ما كاينش خروف ب 1000 درهم، 1500 ما كاينش. باقي كيرضع فمو وغيحيدوه ب 1000 درهم ولا 1500 درهم، باقي كيرضع. يلا هادي ماشي سخطة هادي، خاصك على الأقل 3000 درهم خاصك باش تعيد خروف عادي. 3000 درهم، 3300، 3500، 250، 2500 درهم باش تشري خروف هكذا عادي، ذبيحة عادية. الله يدير شي تاويل الخير يا رب، الله يفاجئها، الله يفرجها على كل واحد، الله يدخلوا علينا وعليكم بالصحة والسلامة. كنتمنى ان شاء الله يدخلوا علينا وعليكم بالصحة والسلامة وبراحة البال. واللي ما عنده شاي ما يكلفش راسو، ما يعيد شاي. كنتمنى اللي متزوجين المرأة والراجل ما يدابزوش بعضياتهم على حساب العيد، راه الله يحسن العوان. راه كاين اللي ما عندوش، الراجل مسكين كيقيل خدام كيصور 400 في النهار، 1000 ريال مسكين، وما عندوش كيفاش يشري الحولي. كنتمنى المرأة ديالو ما تعقدش معاه الأمور، ما تدابش معاه، ما تطيحوش مشاكل، باش الله يستر كيوقعوا مشاكل، كيوقع الضرب، كيوقع الجرح. الله ينجينا ويجيكم. كتوقع الروح كطيح في هاد اللحظة هادي بسبب الحولي. شري لي الحولي انا ما عنديش، اولا كدا اولا هادي، ولا كيوقع المشاكل حتى كيوقع الضرب والجرح. كنتمنى المرأة تصبر مع الراجل، عنده يشري لها، ما عنده شيء تسد بابها وتجلس في دارها هي وليداتها تيسهل الله. الا ما عيدناش غيوقع لنا، ما عندناش مشكل كاع. الا ما عيدناش ربي يسهل، لا يكلف الله نفسا الا وسعها. هاد العام هذا غادي الناس بورزوازيين، الناس لاباس عليهم ولا غيعيدوا هاد العام، اما المسكين غيودع هاد العام، غادي يشريو غير القطوط ولا هما لقاوهم. اعزائي الكرام، كنتمنى هاد الفيديو تفاعلوا معنا، نتمنى يعجبكم هاد الفيديو وما يكونش ثقيل على قلوبكم، وتدعيو مع الدرويش الله يسهل عليه والله يسهل على الجميع. كنتمنى ربي يوفقنا ويوفقكم جميعا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا ربي يدي شي تاويل الخير. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.